السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم ما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. فهذا بدي قدام الشكر الجزيل لإخواننا يجندي طاقم نادور سيتي إذا تسن، الله يجزيهم بخير، كسيني جن تعب من أجلي أتفذ السوضا الخارواني تيث مثسن، فجزاهم الله كل خير، ونسأل الله تعالى أن يبارك فيهم وأن يبارك لهم في هذه الجهود، ونسأل الله جل جلاله أن يديم علينا هذه النعم، نعم العلم والدعوة إلى الله، ثم الإخوان غيجا واسطة بيننا وبين إخواننا، جزاهم الله كل خير. أيها الإخوة المؤمنون، يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدين النصيحة. وعند الإمام مسلم في رواية كرر ذلك ثلاثا، قال: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فلذا انطلق المنطلق الحديث ونتا يجن النصيحة لإخواننا، وهو من غير إن شاء الله ذي الدرس ونتا، وهو ما يسمى الحجامة. فنخضار الموضوع ونتا، لأن الحجامة الحمد لله رجدود جينا نغد الحجامة، رجدود نتوتق الحجامة، رجدود حسنا نخل الحجامة، ولكن تصبح ذي الزمن ونتا يعني أخني وجبوا الحجامة، غير روح الجدود النغ أخني وجبوا الحجامة. ولكن الحمد لله رخو بدن العلماء النغ، بدن الدعاة النغ، بدن أهل الفضل والخير تبيانا الحجامة يا ثانيتا. ولذا الإخوان النغ نادور سيتي الله يجزيهم بخير استجبن الدعوة، فخصن أيضا نثني أذبلغن إيا مثسن من مجان البرنامج ونتا الحجامة من ديس دي الحجامة. أولا إخواني حفظكم الله، أقوم الباقة من الدرر النبوية، يعني أحاديث النبي الكريم، لأن الحجامة إخواني ثبت شرعا. ثبت شرعا، ما معنى ثبت شرعا؟ أي يوتد رسول الله صلى الله عليه وسلم، إبيني تد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبين يدي ممشي النصوص الخبرة ماذا ذا تخريج النصوص، وإنما أدوي الألفاظ لبعض النصوص، لأن الوقت نرجو إن شاء الله أذيري الدرس مختصر، ما حدث في ذي وذان غسقي من وثملا. لذا أولا رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة الإسراء والمعراج لما أعرج إلى سدرة المنتهى إقار: ما مررت بملأ من الملائكة، خني عدوخش الملأ من الملائكة إلا قانس في رواية: يا محمد عليك بالحجامة، والرواية الثانية: يا محمد أوصي أمتك بالحجامة، ما يمي لأن ذي الشفاء من كل داء. ثم أن الحجامة ثانيتا رسول الله صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم، قال الحجامة صلى الله عليه وسلم وهو محرم. في رواية أن مرمي قال الحجامة يمثل ما بين مكة والمدينة، تغيفض للحج. ثم يزد في رواية أخرى يمي قاعد عرفات صلى الله عليه وسلم تقسسوا جديف ذي الشقيقة بجديف قال الحجامة. فالحجامة إخواني مخسي السور النبي صلى الله عليه وسلم إن ذي الشفاء من كل داء، يعني تكس مرة نشي القرص الهراش عفاني تكس الحجامة. ثم رسول الله صلى الله عليه وسلم يبين عليه الصلاة والسلام أنه مرا يطغى الدم، يكتاني دما ذي الذات الإنسان يمكن أثين الدم، لذا قال صلى الله عليه وسلم أن يقتله الدم، لأن إذا من مرك ثان الطاس يمكن هذا طغان دي الجسد، يمكن هذا نغن باب النس، لذا يمر نغنبي عليه الصلاة والسلام أن كسي دما، أن صفغي دما غير مشان من يستكسني دما. يحث النبي صلى الله عليه وسلم على اثنين مشان قناص الأخدعين، وخلينا نبدل أدبين الأخدعين. ثم يبين النبي صلى الله عليه وسلم أيضا الكاهل، ما يسمى بالكاهل. خوكو الشتي تبين إن شاء الله ما معنى
الأخدعين وما معنى الكاهل. ثم أيضا إخواني كذلك بالحجامة رسول الله صلى الله عليه وسلم يبين نغدو الساني صبحني الحجامة والساني صبحا إن نهار اثنين نهار ثلاثة نهار الخميس، لأن أيوب نبي الله أيوب ابتلاه الله تعالى ذي نهار أربعة، لذا قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من يعني من جذام أو برص إلا يتسد في ليلة الأربعاء أو في يوم الأربعاء. تجير في نهار أربعة نهار أربعة ذي سيديه كوا الجذام ذي سيديه كوا البرص. لذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قرر ليلة الأربعاء يخسك نيوة تذرم الماء والنوم. الماء والنوم يعني تواصل نوم راه نشان الخضار نشان الماكلة خصها تذرم، لأن ذي نهار أربعة يديه كوا در مرض. لذا نبي الله أيوب أصيب بالبلاء في يوم الأربعاء، يمرمي تغى الشفاء الناس تغدي نهار اثنين نهار الثلاثة. لذا النبي صلى الله عليه وسلم إننا نغير اثنين الثلاثة الصباح الحجامة نهار الخميس، أما نهار أربعة ينهى خاص النبي. ثم ينهى النبي صلى الله عليه وسلم أيضا الحجامة نهار الجمعة السبت الحد، ولكن تحريا فقط. لكن ثارس ما راه يسل هراش ما راه يسل الالم يتقسسوا الجيف يتقسسوا ضار يسل الالم ذي شغل مشان هذا راح هذيك الحجامه ولو في غير الاثنين والثلاثاء والخميس الا نهار اربع هذا سحيا. ثم غان شموسان ايضا عظيمه يفضليه النبي الكريم انه عليه الصلاه والسلام من احتجم ل17 نهار 17 ولكن عربي هلالي القمري نهار 17 نهار 19 نهار 21. قال النبي صلى الله عليه وسلم برئ من كل داء، يعني اثي سكن ربي العالمين زير هراش مره ما يقر هراش من يعني وهو ونيت الحجامه اما نهار 17 ذي شهر نهار 19 ذي شهر نهار 21 ذي شهر، ولكن خاص يواظب ربدا غادي تلقى مني. اذا والسنه سبحان الطاس، ولكن اثار الرسم هذا ذي شان الالم ذي شان الحريق ذي شان الحاجات ذي شان وضار هذه قالوا في غير هذه الايام، ولكن والنيزم معنا ذي واظب خو السنه يعني مكور شهر اما ذي نهار 17 اما نهار 19 نهار 21 ان شاء الله قا ذي الشفاء ما مشي به النبي صلى الله عليه وسلم انه اثي شفى رب العالمين من كل داء. والحجامه يا اخواني تغتقنت الاجداد النار حتى ان الصائم ما راه يسر حريق قال العلماء هذيك الحجامه ما راه يسر حريق الطاس ما راه يسمو الحريق الطاس هذه الحجامه، لان الحديث النبي صلى الله عليه وسلم افطر الحاجم والمحجوم. ورخو ان شاء الله ان ننتقلهم شنو الادوات من الحجامه حفظكم الله ورعاكم. بسم الله الرحمن الرحيم. عوده غان المسائل الحجامه قد غان غدانيتا سجد الحمد لله من زمار بالنسبة للحجامة. غالغ مثلا كاخات ثاني تذا يسمر يناثن يباتشيت النين ذويناث ثا غالغ ماشينا يداني تاع الحجامة غاسب كيسانس أقايل ينا متوسطين ينا ذي مزيانا لأن كل يجيني شي يطرح بعروة شي يطرح بجديف شي يطرح أقايل دا ماشينا ذا نشينا قايد غانغ ذا ذي حان من زانت غانغ أقايل ذاني تا ماشينا يا ثاني تا ذايس 18 بيسات دايس هاكشي 18 بيسات وتقنا زيد حانت وقيرة 20,000 إذا ستقن دايس البومبا النس دايس البومبا النس لأن البومبا زيسي غنخدم إن شاء الله هاكش تقنا سمو خنا ضاع قدامو خني غتساس دمو وشات قدامو غادي يطف هذا راه سيدي كورا يخف النس سيما تنس هذيك يخف النس الحجامة. غنعاود ماشينا كيف ثين غاري ذانيتا الكيسان هقاين غاري ذانيتا وانتيس وانتيسن اقا لابد خصها الراس هذيك وانتيسن ولكن قبري وانتيسن غاري وانيتا نشي مقراس المعقم ما حنا تا هو كسيشان الميكروب تقدا تقول شي حاجه يمو تسكدا مو خوفوس مش مليح امو اتراجي شي حاجه خني غايازا ان كوانتيس وانيتا شي مقراس يوضو ولكن قبل يوضو نتقارقون غنغارقون دانيتا ثم غان ينا مرا فندطا سيدا مني نتقي بارتشي ثني غان قدشيه يمو قدشيه نتقي سمو ها نتقي سمو نازمي تمو ختناين هاقش مجلس نتقي مو قدشيه تزد قدشيه نخني ماني تنتق قدشيه ني من بعد اتني نتقيت ذا تقول شانا وانت قدايس ارقون هاك نتعماري تمو سوارقون امو هاك نجيت نتعماري تني سوارقون ديالني ثم غنغمامش ني قدشيه هاقت
لان من بعد خليني غنبدا ذوك وينات. اذا ماشي ني اين مارد المواد الني ميزي ينتقي وينات وين تضارق نعاود خاصي وينات غنقول شي ثلاثينا مالا شنو تينا مالا يظهر هذا الرسم شاني خدمني يصايب مالا دايس شواف الشعر نتك ثانيتا نتكسا ثانيتا نتكسا شواف ني الشعر ني ما حد يقيمو مشاني ماني غير سق الكاس لان الكاس مالا يماسخ شواف ويتطف مليح خصها غير نكسا شواف ني ما حد يطف مليح الكاس ني غادي ثينا قان سر الساق الزيسنت و نتكس الزيتونه ميزين مسحها مني. المهم الادوات هنا مره انت راح تخون تكوانتي سمو انت كوانتيس وانتيس كل جن غاسي وانتيس نديني يمقرن نديني مزيان على حساب يفسن مو بركي ثارس مالا تحت الحجام وخاصة قضية ندم ذوينة ثارس ديالي الشغلات ديالي نقا غنشيني الصباح رخو ان شاء الله ان نبدا ذي الحجامة خلينا نكمل خواق شوانتيس خو نكمريت رخو نبدا ذي الحجامة نبين زيد اتصل الاخ محمد رخو الحجامة ذي سرادة دايس ما يسمى الحجامة الجافة. الحجامة الجافة وهي الحجامة سرساقب الكيسان الأولى شي فيها السناينة هذا سن قمو صوصيت نمو ها مو خنتسد عند الحجامة الجافة. الحجامة الجافة انت ودا الكيسان نضاو ودا مو الكيسان مو دايسني مقارنين دايسني مزيان هاد كذا مو تاع قناة الحجامة الجافة. سلو سيد الكيسان بسم الله. اللهم رب الناس اذهب البأس اشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. سأل الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك. 7 ايام ماشي النبي عليه الصلاه والسلام. سأل الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك. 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 اللهم رب الناس اذهب البأس اشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. تلقى ناس الحجامة الجافة الحجامة الجافة وخا ثاني إذا اتصل الكيسان ما كاين مشكل لأنه نكون يشتم ما جدي يجبدوني نسي جبد السني دما ما حد الالم ني يطرح ماني جا الحريق ني يطرح ياك تلقى ناس الحجامه الجافه ولكن وثانيتا كلشي ثانيتا تجلم موها واش تجد على حساب ميزم ما لازم هذه ونطار 20 مينوت كذا ما تتجد تلقى ناس الحجامه الجافه اذا سقاعي ثانيتا من بعد خليني غنكمل نكس غير الجبدينا تريد غير الجبد هذا منين يجبدني ثاقش ها تلقى ناس الحجامه لنا الجافه سواليس تكسبوا يذمن لا سواليس تكسبوا يذمن رخو غانا الحجامه المتزحلقه مالي جادي النيشان الالم اللي شامو مشان يتركوا السدسه خدمي ناس انت ويد الزشت تلقى ناس زشت الحبه السوداء زشت الحبه السوداء الحبه السوداء هي السانوج نقرا السانوج فزشت الحبه السوداء نتطف نتقا سمو هاك نصمد مليح مو وينات اذا سقان نتقا زشت مو ما يميز تمو ما حنا تفدر كاس النيو اتفدر كاس يتق الشنقارس يتحرطو في الكاس فهمتش ثمرة ليس ثارس الالام يوقي غادي السفغ يذمن يوقي غادي السفغ يذمن اقشدنا ويا مو اسلك بسم الله اقشد نتقار كاس مو همو كسد السايا مو ماني ما غاسل الالام رخو اطفض السانيتات ويو هذا توريد ها ثقناس المتزحلقه واخا خاص ديابو يطاس واخا يكز دا مني ركاسني ولا بدا تيري غاك وين هذا صافي ناقشت توريد على حساب وين ما ريز ماذي وانطار اتسكفد مليح فهمتني
شطرح ذموها ثقاناس المتزحلقة توريد مشي كواركاس مريز ما دي وانطار استاني دي جمارة مودي جبد شوية تمو ها توريد زي ماشي تاري عروارها ها شطرح ذمو كلشي ثقاناس المتزحلقة إذا نزرع الجافة نزرع المتزحلقة خناح أسنقموها أمو محمد رخو قمار دمبو بورو قمار خوان بالحجامة نغني عاود الله يجازيكم بخير قمانغ الحجامة رخوة الرطبة الحجامة الرطبة زي سيت كسني دمن غانا مثلا اش تجيف خمراني شويتو شوا فمو لابد نسعدو ماشينا يمو وكيما حدا يتفركاس مليح قلت وريد لابد وإنا مهمين لأن الأخدعين هي ذينا شنينا إذا غانغ إيموشانا ينا بريسيبارو جديف واحد اثنين ثلاثة من بعد ما نغني هذه الجندا نيتا ينا مهمين عاود يجدا تسمى ذي القرن ذي القرنة ذي الجندا نيتا يلا اخوان نبدا على بركة الله غانغ شنو الكيسة مجدو مني خو شنو الكاسة وهذا مزيان دواغي غيراحن سن جدا بسم الله هاك مليح محمد صافي هاك يتطفى مني انت راح نكسيد عاود ثنين هذي مزيان شويت انت راح ذا جيت نفوز مزوار وينقى نسن الاخدعان يجدا ثم غانق ونتعاود ذا صباح مني محمد هنا أجديف خويا جديف أمو ولكن من بعد أمو أنغنيتا في هذه كذا نيتا رخو النح غاو عروار دانيتا ينا يمقرنا يمو ترى حنا ينا بريسيبارات شو نيتا بريسيبارات طاس الجندانيتا هقاث ونيتا عاود بريسيبار يطرح ذا لأن هنا مهم لأن ينجب بند مرة من يتجان دكوينات ثم غانا ونيتا يمقرا نعاود نتقيدا ينا بريسيبارات طاس ينا خصها راسي زي سني تكتار لأن جمع عند وينات ينا اللي يجمع الوسخ خدني ما ذا راس غاس ذا أبشي تراح أمو يتجي الجنداني تعاود أمو ندرح عاود غاوة أمو على حسب ما رادي ني الآلام ناني ياسي شتندانيتا ني غي شتندا ما رادي ني الآلام ما رادي ني الحريق ني غنتقاسر ثايا وها ما رادي يسي جديف تقساسو جديف تقاسيو جديف ذا ولكن ما ننتا وهذا يسوينا يخسر السنة النبي عليه الصلاة والسلام لأن ذا إحياء السنة ولبدا نشي نقرا ذا راسخني غيبدا الأول ينكوا بأنه يحيي السنة النبي لأنه يدير الحجامة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم غنرخو نكمل مني ثم رخو غانا رخو نتكز قوتشيا مو قوتشيا ني اولا نتقيت ذي كوارقون تعقم مليح قد شو مرة جات ذيس غير داخل من بعد نتكسيتد خلي دايكسي مو قوتشيا يمو غانا ماشي نايا رخو هاد الناس ذا غاوش جديف نخدم ذا غاوش جديف بسم الله قش نشوف غير ثا غير ثا هذيكس الخذا تتفهموا الاخ محمد الخذا اقش امشي انا وني غيشات الحجامان بدا نقرسن وشي ثمو خصك تذمو لان يزورن هو نمو اذا من خدم نمو خصك تذمو وني شات نمو يخضع وني تقنمو الحجامه يخضع خصك راح نتمو خلني غتكتب وتشارق
سنقو لان ثاني تاقش سك ذمو تطف ذمو تواري ذمو غاز ثاني بونتي هي ثاني تا فقط تقش اطرح ذمو سك بسم الله ها تواري ها سنقو بوها ماشي غتقول لان الحجامه خصها تريح الغازات خصيش كترقف اتبيكا ونيتا وبركين اذا من عفان التيرين دي ثرمشت والتيرين غير داخل خلني اذا من خلني خدمن ما راديش اذا من دي عفان 18 غير ثرمشت خلني شاد بيكاتير مش ني السفوق دي اذا مني عفان خدني غتسدا موقش الخطوه ذن بيكاري هو تخزاده بيكاروا استعرض خدني ثيا مود استقدا مو ها خو من غاديك ثاني تا غتجبد مره من ديني ما غادي نشوفون هذه تجبد داكش تجبد زريد تفهموا الاخ محمد ثم النحغوا هذا اسم عاود كيف امو النحن بيكار ابيكار وها ذا وتشا اتشارض لا بيكا ولكن بيكار امو بسم الله ها وني تدفن غازات يجبد الطاس ونوي تقول حجامه وني ما يمي لانه يعدوا مشانين يتجنونه من بعد السكده مواقف بسم الله واش تكتب هذا صافي غار نعاود انح غنجي تعاود بسم الله كتجبد غير هذا زكواختا هذيك كست انح ذاني تعاود بسم الله انبيكاوها ابيكاروها صبرا ها خدني غاد بيكا واني تاني جبد انا غوا عاود كيف و هذا نجبد امو عقاش بسم الله شنو وداني تعاودها بيكار وها وتيفد الطاس غزات ديها ذا بيكار وها زريد من بعد واش نقمو واش خدني غنجي ماشينا غتجبد ماشينا تجبد هاك انا غواني تعاود كيف نقمو خلي اخ محمد خدني غنحداني تا انوث بسم الله اللهم رب الناس اذهب الباس اشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاء لا يغادر سقما نسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك نسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك نسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك انا عاود غاثاني تا كيف ها انوث بسم الله اللهم رب الناس اذهب الباس اشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاء لا يغادر سقما اتبيكاروا ولكن تبدا امو من بعد كذا امو داني تسوداي عاود كيف ولكن شي نقرر ديني خلني غنكمل قلت شي ثانيتا واستعود استقري شي نجن غاز براق شي كذا مفويره غبار سو استقري يجي نحاج تماني خطوه نطال شي حاجه على حساب تخزار مرات كذا سموني غمو كذا من خجبد تجبد دوها ها يجبد الخو انكس الاول خم تحت تكسر الاول سجاد غير شي غضوانيتا تلقى غاسامو مثلا شي سجاده 4 محن دغيا خلي تكسر حتى في الدغيا نقش تلقى غاسامو ها واحد مثلا تلقى شحال غاري ديها 6 نقشها ثنايا ها 3 ها 4 ها 5 ولكن شتينا سجاد خن قبال غير خو خصنا هذا نبينوه ها 6 خو بدير بسم الله هاك تلقى غاسمو تلقى غمو طرح غدا ذا فسوا يطرح ذا يمو يتماسد خاسوا على حسب اذا من محن هو وطيت شد بصداني تا مليح ذا وشد جبد دمو خلي غتجبد ها غتقرب دمو الكاس يكسيد ها شي يكسيد تو من ديك الكاس ني ها قشقار الوسط صح ها شتي من ديك السير
خدمين تقنشين الكاسه واسم تعيوي نضاع او فرض 4 نيوان قرش لا مثلا السياده لا وذي سويسيا من بعد سنقمو بعد يقيموا مشينا ينقام توريد باش تغزى ماشي كاين ينقام غنحواه نغني عاود الكساني تعاود راح غدا عاود كيف لو يهمو تجي غدا مو جبد غديده مني عاود نضاغا برا ندقا سوا يمو تروح غوا عاود الشغل نغني كيف قاغاس قد شويه تاع عروان نشمو همو ما حدا يدي على المليح همو جبده دخلني غا جبده تجي غدا مو توريد واحد من يدي جا مشي يكسيد صافي كاع شويه محمد هاك واش خويا راح غداني تا غاوش تجيف رجا محمد هاكش راح دسا راح غدا عاود كيف تبز غداني تا عند شو طاريه جدي محمد مني مشات تبز خويا مو مشات تكسر ثاني تا هاك توريد تث نضاضيها تجي غاسي ويا مو قات الا وني تواري ديسي ذم من الطاس خلني تعوض الغاس قيمه من محمد قدار يمو الا امو ها توريد تجي غاز دي ويا مو شتو شغل من تكسي توريد هنا تلقى شنو الساعه قشت غزاريتها توريد زريت من ضاد شنو الساعه تجي غاس امو هذا راح الخو غاثا مو جديف قاس زيد مو صافي قيس نقمو عاود ورا التاكيد نجبد مو قشت كسيد عاود من ديني ندار قسم صافي محمد المومو خو من غاري خو غاري كسي غدوه ويمو يخ ديارقو الماره مو شيس عنده غار برك ما حد ما غادي يشال الميكرو بيطرح شيس نقيس مو فريت مرة غادي نشال الميكرو بيطرح يتوزويزه سي تقصد قضاء نقصد يوانطا وكذا اقول تعاود غاسي وشويه تم عاود طرح غاسله او مشان هذا هكا او مشانا غاتانيتا الخو من غاكا نتكمل غا مني كسيت زير شي غدا ونيتا السكي خاص مليح امو الخو راح غوا و قنص نشيم دوايا زكواغ وريت تدار قول الاخ محمد زيد دار شنو دوايا زكواغ تجي غسام وريت ها اجي الاخ محمد كنتي في الخو عاود شدا عاود جديف توي تغي ماهوش جديف بروبيو ثواري ذاق بروبيو تغي ماهوش جديف الناس ثواري ينقى من بعد سنك شويه يوضو يمو قات قلت شويه يمو عاود كيف ذاني تعاود زيد مو عاود صافي الوان تا ديوان تبلع الخو وسلام على المرسلين خليني تكمل مو منتق سوانتي سمو عاود صحلي في السنينو شعلني تلقى شويه الاحتياط نغني من تلقى تويغ شويه موارقون سريري غزي سمو احتياطا غير يعرقون قياقص موجود احتياطا السقف وسينو يمو مليح ثم غنمسح نسعاود ثم التويغ دوينه داخل دوينه تويغ خدام تويغ زي الخارج ونيتا ينقل الميكروبات يتري غايض بيبان غوينات تجي شويه تم كوسينو تجي غاسمو كمل الحمد لله رب العالمين صلى الله تعالى يتقبل منا ومنكم ان شاء الله صالح الاعمال. اسال الله جل جلاله
هذه عجل الشفاء ان شاء الله، هي مثلا غيمسر من في كل مكان. هذه رب العالمين البركه ان شاء الله دي السنه يا النبي الكريم، وهي السنه الحجامه إذا الطاس عنها غافلون، ولكنها سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. باش شوف الملائكه النبي قاعد غاو جنة ناس يا محمد عليك بالحجامه، ثم رسول الله تغي يتكطار زي الصحابه تقنتث حتى انه تغن فسن تقن قضاء ماني ما يفثارس شل الالم ماني غاسر حريق هذه نيق الحجامه هذه السوف غيدا مني هذه رب العالمين الشفاء. ولو من اخواني ايضا من ناحيه بالنسبه للتجربه غيوذان شنو واش تجيف فيش يقصوتي من الناس كي غمو هذيك ثلاث مرات اربع مرات ونوم يتقسوش الجيف ان شاء الله ما سخذ ديك كاروش الجيف مش زري غير بعض يوذان الاخوان وسند كيني وش الجيف الحمد لله. يوذا رب العالمين الشفاء. ونش الطريقه يا ثانيتا رمد خديها خشان الاطباء الله يجازيهم بخير سرمد النايم شنو ما مشي شات الحجامه ونش طزقوا متقرا الحجامه ماشي جديد، ولكن كنو غاو جديد لانه نتك شاداني تاع الطس، لكن ديال الخارج ديها انت كيتي وذاني دي تسلنا شويه ما راه تعرف متواضع مو الحجامه تفدر خدني وزمت دعوه ما تقد والو شي تقابر الحجامه ونش خرب بزقومي سنوات الطس نش تقرا الحجامه والحمد لله فبنعمه ربك فحديث ماني ما نقفو سنه غير تاود ربي العالمين الشفاء. ودائما الشقا غاسيل المريض الشافي هو الله، الشافي هو الله. ذكر بدا بقوله تعالى على لسان خليل الرحمن واذا مرضت فهو يشفي. صلى الله تعالى ذي عجل الشفاء ان شاء الله يبسل من ثانيه السنه يا اخواني عظيمه ان شاء الله تمسك الزيت ذكور واناث حتى في مغاري نعاود كيف حتى يوذاني مقران كيف حتى وني هرشن كيف حتى وني صحد وني صحن يتقيت وقايه وخذ الرسي يصح، ولكن السنه قال الوقايه ما تقد ثاني تام كور شهر اما ذي نهار 17 19 ولا 21 دي شهر العربي ان شاء الله عما ساعه كيقرب عشان نهراش. صلى الله تعالى يتقبل منا ان شاء الله صالح الاعمال وجزاكم الله خيرا كني في الجهود القيمه. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين.